مرحبا خالو. وين امك؟ جيت لعندك لحالي. اهلا وسهلا بخالو. وين اخذني خالو؟ وين اخذني خالو؟ تعال تعال تعال، لا تتحرك ها. يمه. ليك اذا بتتحرك سنتي واحد، ها، سنتي واحد، بدها تيجي بنص عينك. يلا جرحت هون. يلا يا خالو، براسك براسك، بسيطة يا خالو. اوه، هي حصتك من الاكل. كول يا خالو، يا عمري، كول كول عيني. لا كول كول كول. معك 3 ثواني بدك تكون منظف الغرفة. واحد، اثنين، ثلاثة. إذا ما نظفتها، ولك كم مرة فيك تلعب ضغط؟ مر مر بابا. يلا يلا، 60 ضغط ب5 ثواني، يلا. فين؟ okay، تعال خلينا. انا مو محشي. يلا ولك. والله مو محشي. يلا ولك. لا هيك هيك الواحد بيعرف يضغط. لكن كيف؟ انا بقول لك كيف تلعب ضغط. تعال. خالي مو محشي يا خالي. الو، انا مستقبلك حصان. بدي اشرب. بعيوني يا خالو، كم زين انا عندي انا. بدك تشرب؟ سوق خالو، اشرب. شو هذا؟ هي خالو مادة كيميائية، جربتها على سنجاب صار حمار، بدي جربها على بني ادم لنشوف شو بيصير، وما في غيرك يا خالو. لك اشربها. اهلا. شو اخبارك؟ وينه زين عندك؟ زين هيك وقعت حدك. وينه وينه؟ هاي خالو زين، سلم على ماما.